صباح الخير متابعينا، شلونكم حبايب؟ شوفوه اليوم هسه انا رايح اروح للشغل، جايين اليوم رايح للشغل. شوفوا سيارتي، تعال نظف وسوي وصاير. هاي ميشيغان سيارتي مغطايه، ما اعرف هسه بهاي قاعد انظفها كلها. شوفوا ميشيغان، ثلوج ميشيغان. علقت يا ابو سمرة، علقت. جو بارد ثلج. هو ازعاج التليف. اوكي حبايب، نشوفكم وين. تحياتنا للجميع، حبكم.